السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كي دايرين بنياتي داخل الوطن خارج الوطن؟ شكرا على المتابعة ديالكم، شكرا على التعليق ديالكم. معكم تحف كاك. غنوجد معكم اليوم هذا الحوت الشعري، ها هو غنديرو في الفران. المهم كاين نص رابعه ديال الروز انا سلقتها وصفيتها، كاين القزبر والمعدنوس، كاينه معلقه ديال البودره ديال الثومه، كاينه معلقه ديال la sauce ديال المطيشه، كاينه معلقه ديال الكمون، كاينه معلقه ديال القزبر، كاينه نص معلقه ديال الزعتر، ها نتوما شفتوا، كاين شوية الحامض مصير، كاينه الزيت البلدية. المهم انا غادا نرقدو دابا وعاد باش ندير مع الخضرة ونديرو في الفران. المهم غادا نرقدو، نتوما غتشوفوا الطرقات كيفاش داير. غادا نرقدو ونخليه الشعري، هاد الحوت الشعري ديال البحرين. المهم انا غادا ندير معكم واحد اللاطه باش نفطروا ان شاء الله. كاينه شي نص رابعه ديال الروز، هانتوما وليداتي غادا نعمرو بالروز. الروز سلقتو، هذوك التوابل كلها درتها مع الروز. غادا نعمر الاخرى. المهم غنخليهم مرقدين واحد شوية، شي ربع ساعة، عاد غادي ندير الخضر اللي معاهم. اكيد ديروا هذا الروز كيجي زوين، يجي صحي. كنخليهم مرقدين واحد شوية بحال هكا. كاينه الزيت البلدية، غنشدو هاد الشرموله غنخلطو معاها الخضرة اللي معاه. غادي نديرو شوية مطيشه وشوية بطاطا. يلا وليداتي بنياتي تنقاد شوية الخضرة، عاد غادا نكمل معكم التسجيل. ها نتوما وليداتي شديت هاد المطيشه درتها هنا، ها نتوما هاد البطاطا درت فوق منها هذاك التوابل، القزبر والمعدنوس والزعتر. المهم انا غادا ندير شوية الزيت البلدية، غادا ندير الملح، نزيد شوية الملح حيت هذاك التوابل قبيلة ما ذكرتش لكم الملح، راه كاين الملح. ها نتوما وليداتي انا غادا نزيد هاد التوابل بحال هكا، شوية الماء والملح باش يتملح كلشي. هادشي فيه الزعتر، فيه زيت البلدية. انا غنعاود ندير شوية زيت البلدية حتى هي من الفوق. هانتوما اكيد ديروا هاد بالزيت البلدية وبالزعتر، بالثومه بودره، بالقزبر الكارم اليابس، كاين الكمون، كاين هاد الحوت راه زوين ديال البحرين. المهم شهية طيبة، نتمنىكم ديروه في بيوتكم. يلا تبارك الله عليكم وليداتي بنياتي، ما تنسونيش بال like. انا غنديرو دابا يطيب في ال four، غندير ال four 180 درجه. يلا السلام عليكم وشهيه طيبة، ونتمنىكم ديروه في بيوتكم ان شاء الله. نتوما وليداتي هي طابت هاد الحوته. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.